والله العظيم الا مبدل غير بنادم. هذا ما يعقل عليه غير الالف، كل واحد فين كاين. بزاف اللي خلعوني، خصك فلوس، خصك réservation. السيد خدام على راسو Glovo وبيكالا، ولكن بيكالا ضده. السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا مزيانين بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله كتبدا القصة ديالنا في عمل جديد، في بلد جديد، ستوريه جديدة ان شاء الله يا ربي. ما بغيتش نبدا لكم من الاول حيت معروفة الاجواء ديال الدار كيفاش كتكون مشحونه. ما بغيتش انني نشوفوا ديك الاجواء هذيك، بحكم اننا حنايا ما كنبينوش العائلات ديالنا في نفس الوقت، وفي نفس الوقت ما بغيتكمش انكم تشوفوا ديك الاجواء المشحونه. خليكم في الحاجة اللي مفيدة ان شاء الله. اليوم كتبدا القصة ديالنا، خليكم معنا باش تشوفوا شنو كاين. دابا ان شاء الله خرجنا من الديوانه ديال طريفه وتوجهت للكار باش نهود في حالي الخزيرات ان شاء الله يا ربي، باش نقدر انني نطلع للوجهه اللي عامل في بالي انني انا نمشي ليها. ما بغيتش نصور لكم ديك الاجواء ديال الديوانه ملي كيوقفوك شنو كيعملوا. ما بغيتش نصورها، نتوما كتعرفوا راه كيكونوا مشاكل بحال هكذا، وما بغيتش لا في المغرب ولا هنايا في اسبانيا، ما بغيتش زعما نصور لكم هادشي هذا بصفة عامة. وفي اخر الفيديو غنعاود لكم شنو وقع كامل في هاد الخرجه هادي، يعني داكشي اللي كنت يعني المواقف اللي طحت فيهم باش نعاودو لكم كاملين ان شاء الله يا ربي. بقاو معنا حتى الاخر باش تشوفوا القصة ديالنا كيفاش عامله. حاليا دابا حنايا باقيين في المرسى ديال طريفه، ان شاء الله خرجنا ماشي بزاف، يعني باقيين فيها دابا حاليا. هانتوما هادي هي المارينا ديالهم اللي تنقولوا. المهم ها مرسى فينيه بويرتو دي طريفه. هاد التاكسيات وما جاورهما. المهم جبرتونا حنايا هنا في وسط هادشي هذا، في وسط طريفه. بحال اللي قلت لكم بقاو معنا ان شاء الله يا ربي، نعاود لكم القصة كاملة ملي شبرت الفيزا حتى لدابا. بزاف ديال التساؤلات ماشي يكونوا انا عارف شنو كاين، ولكن انا ماشي نجاوب على بزاف ديال الحاجات قبل ديك التساؤلات ان شاء الله. جبرتونا وصلنا دابا للخزيرات. حنايا ان شاء الله نزلنا من الكار، ماشي هذا واحد اخر راه هو من موراه. عجبتني واحد القضية غنوريها لكم انتم اخوتي. ال car ديال اسماء، هذا ما يعقل عليه غير الالف، كل واحد فين كاين، اللي مات، اللي باقي عايش، اللي دبر على راسو، اللي دبر شي حاجه، اللي دبر فيها، كل واحد وفاين. انتوما car ديال اسماء وعادك مغربي قليل اللي يعقل عليه، غير الناس اللي دوزوه وصافي. اشو يكذب عليكم الكذاب، يكذب عليكم الكذاب. والله الا الهوا اللي كنتنفسوه في المغرب كنتنفسوه هنا، كاين حتى شي حاجة مبدله، مبدل غير بنادم، والله العظيم الا مبدل غير بنادم. هذا ما كان. نشوفوا الناس ديالنا هنا كيفاش عاملين. واخا انني انا معروف كنت كنمشي كنخيم، كيجيو لعندي الكوار هادي لطنجه كنساريهم، فاش عندي بزاف ديال الاصدقاء ديالي خدامين في نفس الحاجات اللي كيعجبوني انا، اللي هما كشفيات اولا الجمعيات، بحكم انني ككشاف اولا فاعل جمعوي بصفة عامه. وكانوا كيجيو لعندي بزاف باش كنت كنساريهم في الجهة ديالنا، جهة الشمال، جهة طنجه تطوان الحسيمه، طنجه تطوان شفشاون العرايش. المهم انهم هما الحاجة اللي كيطلبوها كنت كنلبيها لهم. دابا جبرتونا حنا هنا، حنا هنا، نحن هنا. وعيطوا لي والله العظيم نهار اللي عرفوني انني شبرت فيزا، اتصلوا بيا هضروا معايا، قالوا لي مبروك. مع كنت انا déjà صرت لهم، قالوا لي زمانك مرحبا بك عندنا. والحديث باقي، نخليو هذا حتى الاخر، هادشي هذا خليوه حتى الاخر ونعاود لكم بزاف ديال الحاجات. انا قلت لكم نعاود لكم من النهار اللي شبرت الفيزا حتى لدابا وانا هنايا، سواء كنت طريفه ولا الخزيرات ولا المدينة اللي غنمشي ليها ان شاء الله. بقاو متبعين معنا باش تعرفوها شكون هي. جبرتوني انني انا وصلت للخزيرات، من الخزيرات شبرت الطريق لمالاكا، دوزنا على مربيه. دابا جبرتونا طالعين لمالاكا، ندوز فيها شي نهيوار تماك، وغدا نشبر الطريق ديالي لجهة وحده اخرى ان شاء الله يا ربي الحبيب. الحقيقة الله بزاف ديال الحاجات اللي دازو، بزاف اللي خلعوني، خصك فلوس، خصك réservation، خصك بزاف ديال الحاجات اللي هما في الاصل كيتحتاجوا والناس بزاف كيحتاجوهم الحقيقة الله. ولكن بالنسبة لي انا طلبوا لي غير réservation في الديوانه ديال المغرب، سقسوني قالوا لي زمانك يعني شنو كتعمل في حياتك، قلت لهم راهي انا صحفي، عرفوني حتى جبروني pointé بزاف. في نفس الوقت جبروني déjà خرجت، كانت عندي فيزا ديال سبته، يعني كان pointage ديال سبته عندي بزاف تماك 2017، فاش كانت عندي فيزا كنت كنمشي عاوتاني لسبته بزاف. من موراها مشيت في حالي اسبانيا، وقفني guardia hola compañero hola qué tal، قال لي يعني شنو جيتي تعمل، واش تخدم؟ قلت له لا راه زعما انا كراينا جيت غير vacances. لي seguro، قلت له sí seguro. قال لي واش عندك réservación؟ قلت له sí، claro كاينه. عطيت له réservación، شافها، طباها عنده، طلع له واقيلا الاسم ديالي. كنظن حيت مستحيل انه ما يكونش يطلع له الاسم ديالي وخلاني. صافي، ما سقساوني لا على فلوس لا على حتى شي حاجه، حيت بزاف ديال الناس كيسقسيو، كيقولوا لك بلي حقا راه هما كيطلبوا فلوس، كيطلبوا بزاف ديال الحاجات. هو ما سقساونيش. الحقيقة الله عندي واحد الحاجة اللي مزيانه. حاليا دابا بحال اللي قلت لكم انا متوجه لمالاكا، نجلسوا فيها نشوفوها، نشوفوا مالاكا كيفاش عامله، وديك الساعة نكملوا الوجهة ديالنا للبلد الموعود ان شاء الله يا ربي. Perdone, una preguntita así, más o menos sobre qué hora empiezan a salir los horarios en la pantallita. ¿Eh? No, es para saber en qué plataforma está el bus, porque para Estepona. A las 8. En el 19. Muchas gracias. جبرتونا دابا حنايا في مالاكا، هذيك خرجنا من محطة هي فين هي. كنا كنفتشوا على billet على حساب غدا ان شاء الله يا ربي باش نسافر. قالوا لي خصك تمشي للماكينه هي اللي تقدر مثلا تقطع منا. المهم ديك española اللي عندي ديال الله يحسن العوان وصافي. المهم كنفك راسي وصافي، هذا ما كان. واحد الحاجة اللي لاحظتها وموجودة تبارك الله اكثر من القياس، والله العظيم لا اكثر من القياس، وهما الخطافه موجودين. خليناهم في المغرب، راه برشيفه، راه بني مكاده، راه الثانيه. ايوا وصلنا لشني اسمها كنجبرو كاينه خطافه، حتى راه الخزيرات، راه الطريفه، راه مالاكا، قسما بالله وموجودة وموجودة بزاف اكثر من القياس قسما بالله. كلشي كيساقسيك واش ماشي لطريفه واش ماشي للخزيرات، انا نديك، انا نوصلك، طالع لمدريد، طالع سيبيا. انا حقا راينا غير طالع، بعد منهم كيقولوا لك حقا راينا غير دايز، وقلت نمشي زمانك ندي معايا شي واحد. شي وحدين كيقولوا لك كيتفاهموا معاك، كيقول لك حقا راينا طالع طالع، راينا كنوصل الناس. المهم كل واحد وشنو كيقول لك. دابا حاليا جبرتونا نمشيو نشوفوا فين نطيحوا الراس ان شاء الله يا ربي الحبيب. نمشيو ناكلو بعدا، طابيو، نعمرو كريشه ديالنا. واخا الزوجة المصونه عدلات لي ال tortilla، هي من بين احسن الحاجات اللي كتعجبني انا في الماكلة، وهي ال tortilla عدلاتها لي. الوالدة عطاتني شي حلاويه عاوتاني باش ناكلهم في الطريق، ولكن كاع ما جبدتهم. تمشي للدار ديك الساعة عادك ناكل على الخطر ديالي. ها انتم الطرامبيه ناقلين منا، حتى حنايا عندنا بحال هادي، والله الا عاملينها دابا الطرامبيه 20. ايوا هذا هو ال viaje ديالنا، هذا هو الطريق ديالنا حاليا. دابا حنايا في مالاكا، وان شاء الله يا ربي في ال videos اللي ماجين غتشوفوا بزاف ديال الحاجات وبزاف الحاجات يعجبوكم ان شاء الله. Au revoir. واحد الحاجة عجبتني ملي جيت وانا كنشوفها، انتوما السيد خدام على راسو globo وبيكالا، ولكن بيكالا ضده، خدام على راسو والله العظيم. والله الا غير اللي ما بغاش يخدم على راسو صافي. ها هو السيد globo خدام بيكالا ديالو بكلشي ديالو. نعم سيدي. راه فينا كنشوف، راه فينا كاينه بيكالات، ما عرفتش باللي واش هادوك كيتكراو ولا ما كيتكراوش. المهم كاينين بيكالات، كاين الطرامبيه هي بحال اللي قلت لكم ديالنا، كاينه محلات، كاينه كلشي. المهم كاين ما يدار، كاين ما يدار بحال اللي قلت لكم. انا هاد التسافيره هادي ان شاء الله ماشي تكون مزيونه، فيها بزاف ديال الحاجات غنشوفوهم مع بعضنا ان شاء الله يا ربي. هانتوما بزاف ديال الحاجات غنشوفوهم ان شاء الله يا ربي. غير دعيو لنا بالتيسير والكمال على الله. هادشي ديال الحاجة اللي مهمة ومهمة بزاف اننا. ضروري ندعيو مع بعضنا، ماشي نتمناو الخير مع بعضنا، ماشي نتمناو لهم الشر. حيتاش اي حاجة كتمناها لصاحبك اولا كتمناها لواحد كتعرفه ولا ما كتعرفوش كترجع لك حتى نتينا. هذا ما كان.